الله نتعلم منكم. يقول نقل الشيخ بن سعيد رحمه الله نقل عن ابن القيم قال ما في أحد في الدنيا إلا ويصاب، إما في نفسه أو في أهله أو ماله ولده. يقول انقسم الناس 4 أقسام. القسم الأول الظالمون لأنفسهم، وهؤلاء اللي يجزعون فيفوتهم الثواب ويعظم عليهم المصاب. والقسم الثاني الصابرون، وهؤلاء أجرهم بغير حساب. زيادة على أن أجرهم غير حساب، يقول الأعمال التي يعتادوها تكتب لهم، يكتب العبد ما كان يعمل صحيحا مقيما، فإذا مرض أو سافر كتب ما كان يعمل. وكذلك زيادة على كذلك أولئك عليهم صلوات، الذين أصابتهم مصيبة قالوا لا راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. يعني الله يثنى عليهم ويرحمهم ويهديهم. وقسم أعلى من الصابرين هم الراضون. وهؤلاء اللي يقول في ناس يصبرون بس ما رضوا، يقول فمن رضي عن الله رضي الله عنه. الله. وقسم أعلى من الراضين هم الشاكرون. قال يشكر الله على ماذا؟ يشكر الله ما جزع، ويشكر لنا الله صبر، ويشكر الله وفق للرضا، ويشكر الله اني بكبر من كذا، ويشكر الله اني بطول من كذا، ويشكر الله في بدنه من في دينه، ويشكر الله وفق للشكر. يقول فمن وصل هذه المرحلة وهم أقل الناس عددا وأعلاهم قدرا وأحراهم بالإجابة، يقول هؤلاء تنقلب المحن